قومي فرشي حق ولد صديقه بينام عندنا اليوم. مش هقوم الا لما اخلص طبق اللب بتاعي. طاهي انت معكو احساس؟ معكو دم؟ يا مجابله افلام الحب الرومانسيه يا هالقروضات ولا حطت لي حلو شاي؟ شنو؟ لا عين تدمع ولا قلب ينفجع على بنات خلق الله اللي قاعدين يخطفون. وبنات خلق الله يا عيني لما يتخطفوا انا لا اكل ولا اشرب ولا اتهنى في حياتي المنيله. يا ستي وافترضنا متنا من الجوع والخطف تاب وقال رجع العيال لامهاتهم، يا توحى منها ياخدهم في الحضن غير انا وانتي. طيب هذه انا ما قلت لك لا تاكلين ولا تشربين، اكلي وجباتك الرئيسيه بس، هذا الحب والحلو والشاي هاي اشياء رفاهيه ما تناسب الموقف. وبالنسبه بقى للخيار اللي حطاه على عيونك ايه المكحلين دول مناسب للموقف صح؟ حرام عليك انا ما قاعده انام، قاعد احطهم عشان عيوني وارمه ما انام. قومي فرشي حق الولد. طب والله ما انا قايمه. قومي لا ايش حدك فيه؟ قومي لا خفش بهذا الحين. صدقي انت واحده فقريه وربنا خلقك بس للنكد وانك تقرفيني في حياتي. بومه حلفي كبه وانا متنكده حبيبتي من يوم ما خذاك علي قطع. الله مالح ها خلنا شوية لا ولي فشلة شنو هذا؟ ايش فيني انا؟